حصل من بين رامي ربيعه والعين الاماراتي، زي الجماعه اللي طلعوا اتكلموا بالظبط عن انتقال امام عاشور ورحيل امام عاشور لنادي ضمك السعودي. وانا قلت لك ان مفيش اي حاجه من الكلام ده، قلت لك ان مفيش اي حاجه من الكلام ده، وامام عاشور مستمر مع النادي الاهلي. وسيبك من اي حد يهبط اي هبده او يتكلم في اي حاجه او يتكلم في اي قصه او في اي حكايه او في اي روايه. امام عاشور باقي في النادي الاهلي. وحته عرض ضمك السعودي لامام عاشور ده فنكوش من اختراع بعض الجماعه الهبيده واختراع بعض الجماعه الزملكاويه اللي امام عاشور عامل لهم هسس، يعني امام عاشور عامل لهم غليان. كل ما يلاقوا نفسهم فاضيين ما وراهمش حاجه يطلعوا يتكلموا عن امام عاشور. يا اما امام عاشور مره اتخانق مع الشناوي، يا اما امام عاشور مره طلع اتخانق مع كهربا، يا اما امام عاشور طلع اتخانق مش عارف مع مين، يا اما امام عاشور عمل ايه، يا اما خلاص قال لك امام عاشور بيتاجر في المخدرات. ما هم الجماعه الزملكاويه يعملوا كل حاجه، يعملوا كل حاجه. اخر ما زهقوا من اخر ما زهقوا من الاشاعات على امام عاشور قال لك ده بيبيع مخدرات. الجماعه الزملكاويه امام عاشور عامل لهم هس في دماغهم، كل يومين ثلاثه يطلعوا باشاعه عن امام عاشور. اخر ما زهقهم قال لك ده بيهرب مخدرات هو ومحمود عبد المنعم كهربا. يعني مره يتكلموا عن خناقه، مره يتكلموا عن موال، عن قصه، دلوقتي بيقول لك ده امام عاشور رايح نادي الضمك السعودي. ادعي لي انا في الامتحان ربنا يوفقك يا اخويا وحبيبي الغالي. صباح الفل عليك. يا ريت كل الناس المحترمه اللي موجوده معانا في اللايف تضرب اللايك يا شباب. يا ريت كل الناس المحترمه اللي موجوده معانا في اللايك تضرب اللايف يا شباب. بعد اذن حضراتكم، بعد اذن حضراتكم اضرب اللايك ودوس على القلب الاحمر اللي على الشمال عشان نوصل اللايف ده لكل جمهور النادي. انا مش هطول عليكم، 10 دقايق بالظبط هنقول شويه اخبار وهنخلص كلامنا وحكايتنا وروايتنا على طول. طيب، يبقى امام عاشور باقي في النادي الاهلي. مفيش اي عرض رسمي وصل بالنادي ضمك السعودي لامام عاشور، ولا ب 300 مليون ولا ب 300 مليم احمر كمان. يبقى اذا امام عاشور باقي في النادي الاهلي ومكمل مع النادي الاهلي. اي اشاعات اي روايات غير صحيحه بالمره، غير صحيحه بالمره. عندي خبر بس هيزعل كل الاهلاويه عشان امام عاشور عن اصابته، ولكن يعني ان شاء الله رب العالمين خير. ولكن هنأجله لنهايه اللايف، هنأجله لنهايه اللايف. حتى رامي ربيعه وانتقاله للعين الاماراتي الكلام ده غير صحيح بالمره، الكلام ده غير صحيح وغير مظبوط بالمره. انتقال رامي ربيعه للعين الاماراتي حتى اللحظه اللي انا بكلمك فيها ديت، المفروض المعلومات اللي عندي ان رامي ربيعه في بيراميدز. والكلام ده قلناه من شهر ومن 2 ومن 3 ان رامي ربيعه خلص كل حاجه وانهى اتفاقاته مع نادي بيراميدز. يعني ديت المعلومات اللي عندي. بقالنا شهرين 3 بنقول خلاص انتهت قصه وحكايه وروايه رامي ربيعه مع النادي الاهلي، ورامي ربيعه اعتبروا في نادي بيراميدز. طبعا الكابتن الكبير احمد شوبير قال لك ان رامي ربيعه هيروح الدوري السعودي. احنا طبعا كلنا بنتعلم من الكابتن شوبير، لكن انا اللي عندي ان رامي ربيعه مخلص مع نادي بيراميدز على 35 مليون جنيه في الموسم. وكمان خلاص النادي الاهلي كان مديله ميعاد يرد عليه، وخلاص النادي الاهلي قفل ملف رامي ربيعه تماما تماما. صباح الفل عليك يا غالي، عامل ايه؟ هم بيفضوا الزمالك ولا ايه؟ اخويا وحبيبي احمد يسري، صباح الفل عليك يا عم احمد يا جميل. اضرب اللايك وصلي على حضره النبي عليه الصلاه والسلام. اخويا وحبيبي احمد واصف، مساء الفل عليك يا عم احمد. مساء الجمال على اخويا وحبيبي احمد واصف. طيب يا جماعه، يبقى كده بالنسبه لقصه رامي ربيعه. عايز اتكلم كمان ان في مدافع جديد يقترب من النادي الاهلي. اخويا وحبيبي يوسف، صباح الفل صباح الجمال عليك يا غالي. عامل ايه يا حبيبي؟ يا رب تكون بخير وبصحه وسعاده. طيب، جات لي معلومه من النادي الاهلي، معلومه غير مؤكده بنسبه 100%. هتاكد لك منها النهارده وهقول لك عليها في اللايف بتاع العصر او قبل العصر ان شاء الله، او اللايف بتاع بالليل. جات لي معلومه ان النادي الاهلي بدا يفكر في مدافع نادي سيراميكا كليوباترا احمد طارق. جات لي معلومه ان النادي الاهلي بدا يفكر في ضم احمد طارق مدافع نادي زد. معلش جات لي معلومه ان النادي الاهلي بيفكر يضم احمد طارق
مدافع نادي